السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ انا رجعت لكم تاني فيديو جديد. رجعت اليوم ان شاء الله وغنصاوب معكم الكرص او القراشل بلديين وصحيين وكيوجدوا بالزربه. ها انتم البنات، عندي هنايا 4 المعلقات ديال السنيده، واللي بغى الحلاوة كيضيف كاس ديال السكر، كيدير كاس ديال السكر. صافي البنات، وعندي خمارة وحده وفانيه وحده وبيضه واحدة ونص كاس ديال الزيت وجوج كيسان ديال الحليب. جوج كيسان البنات ديال الحليب كافيني باش نخلط. وهنايا غنضيف معلقه ونص ديال خميره حبيبات، غنديرهم البنات في هذا البول وغنكب عليهم هذاك الحليب اللي دافي ماشي سخون باش ما يخسرش لكم الخميره، يكون غا دافي. هانتوما البنات، هاد جوج كيسان ديال العنبه كافيين، ما زدت لا ماء لا حليب لا والو في العجين ديالهم. صافي البنات، غندير كلشي هنايا وغنخلطو باش تتفاعل ليا الخميره مع السكر وشوية ديال الملحة. صافي البنات، غنخلط كلشي مزيان وغنغطيه نخليه يخمر واحد 5 دقائق تتفاعل ليا الخميره مع الخليط ديالي. صافي وغنرجع معكم. صافي البنات، هنايا هانتوما كتشوفوا انا خلطت كلشي وغنغطيه. هنايا البنات كيبان واحد السواقة كانت في الثلاجة ملهي كتبان في الخليط. صافي هنايا البنات هانتوما كتشوفوا من بعد ما تفاعلت ليا الخميره، هانتوما كتشوفوا غنضيف هنايا نص كاس ديال الزيت وغنضيف فانيلا. صافي البنات، وغندير هاد البيضة، غندير الابيض ديالها وغنحيد الصفر باش ندهن به القراشل ديالي مني غيخمروا. حيت راه غتخلعوا. صافي البنات، هانتوما كتشوفوا غنضيف الخميره وحده. صافي هنا البنات عندي جوج زلايف ديال الفورص بالحساب. لا بغيتي يجيكم القراشل ديالكم خفاف ما تكثروش الفورصة البنات، تقريبا نص كيلو ديال الفورص. صافي وغنضيف الخماره وغنعجن كلشي. صافي البنات، هنايا من بعد ما عجنت العجينة ديالي هانتوما كتشوفوا دلكتها مزيان. ملي دلكتها البنات درت ليها واحد المعلقة ديال الزبدة ودلكتها مزيان فوق الرخامه، بقيت كندلك فيها البنات تطرخات ليا العجينة وانتم كتشوفوا كيفاش خاصها تولي. صافي دهنتها بواحد شوية ديال الزيت وغطيتها بميكا وغنخليها تخمر. وها انتم البنات كتشوفوا من بعد ما خمرات ليا العجينة وتضاعف الحجم ديالها، هانتوما كتشوفوا تبارك الله خمرات. راه خصكم البنات تخليو البريوش ديالكم يطلع بحال هكا يخمر باش يجيكم هشيش وما يكونش البريوش معجن من الداخل وكتبقى العجينة مدقسه. المهم هانتوما كتشوفوا راه خمار وفاض من الجناب، تفاض ليا من هذا البول اللي درتو فيه. صافي البنات، غنحيدو شوية بشوية وغنخرج منه داك الهواء اللي كيكون فيه. صافي البنات، وغندوز نلولبهم. المهم هانتوما غتشوفوا من بعد ما غنحيد هاد العجينة كاملة، هانتوما كتشوفوا حيدتها كاملة. شوفوا العجينة البنات كتلصق في اليدين اكثر من ديال الشفنج. صافي ملي تبغيو تقطعوهم كريصات صغيورين كدهنوا يديكم بالزيت. صافي البنات، هنايا نتوما كتشوفوا خديت لاطه فرشت ليها الورق ديال الطبخ، وخديت واحد الطبسيل درت فيه شوية ديال الزيت باش ندهن يدي. صافي وغنبدا نقطعو. وهنايا البنات انايا ما نسنتهمش بالزرارع، درت ليهم غير الشوكولاط من الداخل، عمرتهم بالشوكولاط من الداخل. واللي بغى يدير البنات النافع، اللي بغى يدير حبه حلاوة ينسمهم بلا ما يدير الشوكولاط. صافي هنايا البنات خديت الشوكولاط قطعتهم مربعات. صافي وغنبدا نلولب. هانتوما البنات كنسرحها بواحد شوية، كندير فيها الشوكولاتة من الداخل. صافي وغنستفهم في اللاطه. صافي هنايا البنات كيبقى الاختيار كله باش باغي يزوق. واللي عندها البنات اللي عندها الشوكولاتة من نوعية جيدة يعمرهم من الداخل بالشوكولاتة، داك الكريم، الشوكولاتة اللي هو كريمي. صافي هانتوما كنبعدهم واحد شوية على بعضياتهم. هاد الورقة البنات ما عرفت علاش كيلصق ليا فيه العجين. صافي هانتوما كتشوفوا بعدهم واحد شوية، حيت ملي غيبداو يتنفخوا غيتلصقوا لكم. صافي هنا البنات كتشوفوا خرج ليا جوج زلايف ديال الفرص، خرجوا ليا 13 حبه. صافي ستفتهم كاملين في اللاطه، وغنخليهم عاوتاني خمر واحد 5 دقائق بحال هكا حتى 6 دقائق، وغطيهم بشي منديل وخليهم حتى يتضاعف الحجم ديالهم عاوتاني. هانتوما كتشوفوا واخا كيبانوا البنات هنايا في الكاميرا كيبانوا كبار بزاف، ولكن هما هذوك الحجم ديالهم. صافي هانتوما كتشوفوا هذاك الصفر ديال البيض درت ليه شوية ديال الحليب وواحد القطيره ديال الخل باش ما توليش فيهم ريحه الصفر ديال البيض. صافي وغنخلط هاد الصفر مزيان وغنبدا ندهن. وكاين اللي كيضيف البنات نسكاف، انا ما كيعجبنيش، كيعطيهم اللون marron بزاف، كيوليو بحال الا محروقين في التصوير. كنفضل انا من الاحسن ندير البيض بوحدو، الصفر ديال البيض بوحدو. صافي وغندهنهم البنات ونرشوهم بالسنجلان. وهنا البنات زين كيبقى على حسب الاختيار وعلى حسب كل شنو اللي متوفر عنده في دارو. صافي البنات هانتوما كتشوفوا من بعد ما دهنتهم كاملين، خديت الجنجلان اللي نقيته وغنرشهم من الفوق بالجنجلان. صافي وغنكون شعلت الفران، تكون البنات العافية مهيله ديال الفران. هانتوما البنات من بعد ما خمروا وتضاعف الحجم ديالهم، هانتوما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل هذا. صافي ومن بعد كنخرجهم من الفران كنخليهم حتى كيبردوا. هانتوما البنات كتشوفوا فيهم واحد اللوين واعر البنات وهشاش ورطبين. صراحة كنتمنىكم تجربوهم البنات، راه غيعجبوكم ويعجبوا وليداتكم. هادي تحرقات ليا واحد شوية البنات، ولكن ماشي مشكل، هذاك الحرق حكيته بالحكاكه ديك الصغيرة ديال الثومه وما بقاش باين، حيت عندي الفرانه البنات انايا كيحرق من واحد الجهة. هانتوما البنات كتشوفوا رطبين صراحة وخفاف من الداخل خاويين. هانتوما كتشوفوا غنقطع معكم وحده وغتشوفوا كيفاش جاو من الداخل وباين فيهم الشكلاط، غير هو داك الشكلاط ما دابش ليا ما عرفت علاش، داب غير واحد شوية. صافي البنات كيجيو على هذا الشكل هذا، وهانتوما كتشوفوا الشكل ديالهم كيجي على هذا الشكل. هانتوما البنات راه باقي كنوريكم، عجبوني الصراحة، كنتمنىكم تجربوهم وتردوا عليا الخبار وقولوا لي كي جاوكم. صافي هنا البنات خرجوا لي جوج طباصل، هانتوما كتشوفوا الصراحة عجبني الشكل ديالهم، جا زوين وكيحمقوا. صافي البنات وصلت الفيديو ديالي النهاية ديالو، كنتمنى يعجبكم البنات، وما تنسوني من ال like وال partage مع الاهل والاصدقاء. وبسلامه عليكم البنات، الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم. باقي. ما تشوف الحاج يدير.